الفيلم ديال اليوم كيبدا من بعد اخر معركة وقعت بين الافنجرز والفضائيين. خوتنا قدروا ينتصروا على الفضائيين، نقذوا العالم، ولكن المقر ديالهم تدمر والحطام ديال الالات الفضائية بقاو مرميين في كل بلاصة. هذا بان ليه الهمزة ويعيط لواحد الرباعه من صحابو، خدا ورقة من عند المقدم وتحرك يجمع بداك الحطام. وهما خدامين وصلت عندهم واحد الخدمة من الحكومة، قالت لهم الخدمة ديالكم سالات هنا، وطلبت منهم يسلموا ديك المواد الفضائية اللي داو والا تدخلهم الحبس. خونا بدا كيحاول يقنعها بلي خدام قانوني وصنع عقد مع البلدية، ولكن تضرو وقالت لي سير شوف لك شي نفر يبقش فيها وبعد على هادشي الكبير راه ماشي قدك. وغتكون الشركة ديال ستارك دار شراكة مع الحكومة باش يجمعوا المواد الخطيرة اللي كاينه تماك. في الليل يبان لينا توم هو وصحابه في الورشة ديالهم وحافظين على الوضع. واحد منهم كان كيقلب في طوموبيله لقى شي شيطان من الحطام اللي جمعوا، قال لهم خاصنا نديوها نسلموها قبل ما يوقع شي مشكل. ولكن توم بان لي فيها ال plan هو يقول لي ما هو الكنز اللي يغير حياتنا. مورا ما دوز واحد 8 سنين يبان لنا خوتنا طوروا الورشة ولاو كيصنعوا اسلحة متطورة ولا عندهم business قدو قداش. توم اختار بيت ولا كيشبه الابطال الخارقين، كيمشي يشفر المواد اللي يحتاجها وكيجيب الورشة يعطيها للمخترع، وخونا كيحول الاسلحة وما كايناش الدار والفلوس داخله. في الجهة الاخرى يبان لنا بيتر لا يكون مستدعي ستارك باش يضموا الفريق ديالو، دار المساعد ديال ستارك وعطاه بدله جديدة خاصة به وقال ليه حيد داك الشرويطه راه كتشوهنا. موراها يكونوا في الطوموبيله وخونا كان متحمس وكيقول ستارك وريني شي شري نمشي نكحط مو دابا، ولكن ستارك يحبط ليه الامال وقال لي هاد الساعة ما كاين والو، السوق ميت، سير جلس في داركم وهنينا تنعيطوا لك. وصى عليه المساعد ديالو قال لي الا احتاجيتي شي حاجة عيط عليه، ومع بغى يفتح ليه الباب باش يهبط خونا سحب ليه كيتوادع معاه وتلاح مع النقو، ويتك ويتك على الخوينز ياك ما نجيب لك الرضاعة حتى نوض كاع توقد معانا. المهم دوز واحد الشهر هاد اما كاين لا مهمات لا قتال. خونا كان في طوبيس ديال الملاك بدا كيصيفط في الميساجات هابي اللي عمرو رد عليه، وموراها تحرك القسم ديالو يحضر الحصة، والاستاذة تكون كتشرح وهو كيتسنى غير جرس يصوني باش يخرج بحالو. سالات الحصة قصد واحد الدرب بدل فيه حوايج وضرب الحطه جديدة وتحرك ينقذ المدينة من الاشرار. بان لي واحد خونا طير في كرم واحد البارك قصدو علقو في السما، واحد خونا ضرب ليه قال لي لا سميتك سبايدر مان ضرب لي flip ضرب لي flip. بان لي واحد اخر كيحيف طوموبيله بمشرق قصدو لا قال لي راسو من حديده. انا الطوموبيله بدات كتغوت وما يخرجوا لي الناس كيعايروا صداعهم، وهذاك البطل الحاسق قلت سير خلي الناس تنعس راك صدعتينا. خونا في الاخر يستقوى من الطوموبيله كلا العصا لا والو. وفي العشية بيتر يكون مريح فوق واحد البرج وحاقد حيت عمرو دوز شي مهمة حقيقية. بانوا لي شي واحد مقنع يقصدوا البنكه، واخيرا جاب الله bricole. اقصدهم لقاهم فرقوا الصادق وكيعمر في السيكان. خاصكم شي واحد يعاونكم. ناضوا لي خوتنا بداو مضاربين معاه وهو غير سارحهم كيلعب معاهم، حتى لواحد اللحظة واحد منهم خدم ليه واحد السلاح وهو يلوحو خبطو مع الحيط، ناض ضرب عليه وسق ليه وجهو بالشبكه، وواحد اخر شي ليه بواحد السلاح مع القوة ديالو طاح ليه من يدو فرقع البلاصة كاملة. بان لي واحد خونا دمر عليه المحل ويمشي ينقذو وهربوا ليه خوتنا. من بعد عيط لها بها بلي كاين واحد المجرمين عندهم اسلحة خطيرة، رد عليه خونا انا ما مساليش لهاد التخربيق قطع عليه وهو خدو تحرك بحالو للدار. ادخل ما بغاش يدير حس باش ما تعيقش بيه عمتو، ومع دار يبان لي صحيبو كيشوف فيه ومصدوم، تا واش هادشي اللي راني نشوف حقيقي ولا راني نحلم؟ خونا شافو يفتحوا مع عمتو صدرو قال لي سير غدا ونحكي لك. في الصباح وما غادي المدرسة عاودي على كلشي وقع ليه، كيفاش ان بسبب عنكبوت هرب من المختبر وعضو اكتسب القدرات ديالو. وهما في حصة ديال الرياضة يسمعوا شتريات كيدوي على الابطال اللي كيعجبوهم. قالت لي وحده منهم سميتها ليزا بلي كيعجبها سبايدر مان، وصاحبو ينقص قال لها هو بيتر كيعرف سبايدر مان. بيتر شداتو الخلعة قال ندعي يولي فاضحني هنا، قال لهم راه غير كنتلاقاه مرة مرة في المؤسسة ديال ستارك اللي كتفورما فيها. جا واحد خونا سميتو فلاش طلع عليه، ايوا ولا كنتي كتعرفو بصح جيبوا الحفلة ديال ليزا ولا غير طالقه علينا. خدنا شافتو تا هي قالت لي راك معروض. هنا خونا وافق بزز منه حيت كان معجب بختنا وما باغيش يخسر ليه الخاطر، ولكن الداخل ديالو يكون حاقد حيت ما كانش عنده مع السهرات وداك الشيء. وفي الليل يبان لنا خونا وصل دار ليزا اللي فيها الحفلة، طلع فوق السطح بدا يلبس حوايج سبايدر مان باش يهبط عندهم، ولكن هو تما كيبان ليه واحد الانفجار وقع في واحد البلاصة بعيدة منهم. ديك الساعة خونا تحرك بدا كينقص بالشبكه ديالو قاصد البلاصة، جات في طريقه مساحة ما فيها لا شجر لا بوطوات هو يكملها footing خدام من نيتو. وصل عندهم لقى واحد خوتنا كيتباعوا ويتشاروا في الاسلحة نقاز عندهم، ولكن واحد منهم يكون لابس واحد السلاح في يدو ضربوا به لصقوا مع واحد الشجرة خلاه مسرح. ركبوا في طوموبيلاتهم علقوا بحالهم، ولكن خونا ما نفعش بقى لاصق فيهم بالشبكه ديالو. شافوا واحد منهم بغى يتيري عليه وبسبب القوة اللي كانت في السلاح مع ضرب يتلاح لميدو وطاح ليه. خوتنا عيطوا للقائد ديالهم علموا بلي سبايدر مان تابعهم. ديك الساعة جا طاير في السما وشدو من رجلو طار بيه، ولكن ما فات واحد على البدلة ديال بيتر ضوات وطلقات واحد الباراشوت ديال الطوارئ خلاتو يفلت منه. خونا اول مرة يشوف شي باراشوت ما عرف كيفاش يستعملو، وهو يتلوى معاه وطاح وسط الماء غارق. جا ليه ايرون مان نقدو طار بيه وهو يحطو في واحد البلاصة وسولوه اش واقع. خونا عاود ليه داكشي كامل اللي شافو. هنا ايرون مان يقول ليه المرة الجاية الا شتي شي حاجة خطيرة ما دير حتى شي حاجة من راسك وعلم هابي. خونا شكرو حيت عذب راسو جات لنا باش ينقدو، ولكن يقول ليه انا دابا راه كندوي معاك من الهند، البدلة ديالي عرفت انك في خطر بسبب جهاز الانذار اللي عندك وجات نقداتك. هذا ما كان. شافو كيقفقف بحال شي دجاجه طلق ليه السخون نشفو وتحرك بحالو. موراها يبان لنا خونا راجع بحالو للدار ويضرب على داك السلاح اللي طاح من رجالتو ومدا معاه. توم تا هو يكون وصل للمقر وحاقد على رجالو فشلو في المهمة. بان. قال لي خونا كيضحك ما مسوقش، هو يطردو وقال لي سير قلبك على شي خدمة اخرى. خونا هادو بلي جراو عليه يفضحهم، وتوما يزيد يحقد هو يهز واحد السلاح ضربو به يشوطو. دار عند واحد اخر منهم امرو يمشي يقلب على السلاح اللي طاح ليهم. ندوزو لبيتر وصاحبو اللي يكونوا شادين سلاح وكيكتشفوا فيه، عرفوا بلي المواد الفضائية هي اللي خلاتو يكون بطاقة كبيرة، وهما خارجين بحالهم بان ليهم رجالتهم كيقلبوا تماك، هو يكونوا خوتنا عندهم جهاز كيكشف الاشعاع ديال المواد الفضائية وقادهم للمدرسة. تخبى عليهم بيتر تحت واحد الطابله، وهما دايزين من قدامه لاح لواحد منهم جهاز ديال التتبع على شكل عنكبوت صغير. وفي الليل يكون هو وصاحبه كيراقبوا التحركات ديال خونا في الجهاز. بان لهم خرج من المدينة المخزن في مدينة اخرى، وحيت ستارك كان مراقب من البدلة ديالو، عمتو كانت كل مرة كتجي تطلع عليه ما كان عنده كيفاش يدير باش يتبعهم. داكشي علاش قرروا يستغلوا الفرصة ويشاركوا هو وصاحبه في واحد المسابقة اللي كتكون بين المدارس ودار في مدينة اخرى. وبالفعل في الصباح وهما متجهين ب transport البلاصة ديال المسابقة، هاوب عيط عليه يسولو علاش بعد من المدينة. جاوبو قال ليه غادي المسابقة مع المدرسة، وخونا يقول لي عندك دير شي حاجة راني مراقبك عيني عليك. وصل المكان لا يريحوا فيه على ما تبدا المسابقة، ونيد قال لي الا بعدتي منا يعرفك ستارك فين كاين. وهما يجبدوا البدلة بداو كيحاولوا يعطلوا جهاز التعاقب اللي فيها. صاحبو بقى كيقلب تكتشف بلي البدلة فيها مميزات اخرين وستارك كان قافلهم عليه، قدر يهاكي ال système ديالها فتحهم، وخوتنا فرحوا ملي شافوا هذا الشيء. موراها خونا لبس البدلة ديالو وخد المعدات اللي يحتاجها وتحرك قصدهم. وصل للبلاصه بقى كيتيستي في البدلة، عرف عندها قدرات اكثر وهو يخدمها وبقى مراقبهم اش كيديروا. قدر يعرف باللي باغيين يسرقوا شي matériel، وفي نفس الوقت يكونوا دايزين قدامهم واحد ثلاثة ديال الرموكات، وهو يبان ليه توم جاي طاير في السما قاصدهم. رمى حجره فتحت بوابه في سقف الرموك، وهو يخلي البدلة ديالو فيكسي وبط ياخذ داكشي اللي خاصو. خدا داكشي اللي جاي على قبلو ومعاه خرج باش يزيد بحال جا بيتا طير ليه شكاره اللي جمعها. يا ربي السلامة، تجي 2000 يطيروا من المقله. المهم خونا بغى ياخذ ليه شكاره بقات مقطعه، وبيتا طاح هو وياه وسط الرموك. الحجرة ديال البوابة تا هي طاحت معاهم، وخونا سحب البوابة باقا مفتوحة، نقز جاب عبار مع السقف هبط مغيب. فاق لقى راسو محبوس وسطها، وهو يجي يضرب الباب فرقو لقاها هو ستاسيونات بيه في ال dépôt اللي كانت غادا ليه. البلاصة كانت خاوية ومسوده مزيان، ما عنده كيفاش يخرج. داكشي علاش قرر يبقى حتى الصباح وما يجيو العمال يخدموا يخرج بحالو. ايا ما يتسنى جاه الملل، وهو ينوض بقى كيجرب في المميزات ديال البدلة. لعب شوية بالحبل وهو كيقلب في الشكاره يشوف اش كان باغي. خونا لقى واحد الحجرة بحال اللي كانت في السلاح، قالت لي البدلة هاد الحجرة فيها طاقة كبيرة ولا مشات تلاقات مع شي مادة اشعاعيه تنفجر. وخونا تفكر بلي صاحبو هاز الحجرة معاه في الشكاره وفي اي لحظة توقع شي كارثة. direct ناض كيحاول يخترق جهاز الامن ديال الباب. النظام ديال الامن كان صعيب، ولكن بالمساعده ديال البدلة قدر يحلو وتحرك قاصد خونا. في نفس الوقت صاحبو نيدا يكون داخل واحد المتحف وخاصو يدوز من السكانير عاد يدخل، وداك الشيء اللي كان خونا حط شكاره في السكانير ويبدا كتضوي، وبهكذا تكون تحولت القنبلة موقوته في اي لحظة تنفجر. وهما طالعين في المصعد قمة البرج تبدا ديك الحجرة كتضوي وهي تطلق اشعاع بدا كيدمر في اي حاجة جا فيها. المصعد كان باقي ليه غير شوية ويطيح بيهم. هنا بيتر يوصل للبرج وبقى طالع كيتسلق ليه توصل للقمه، ولكن مي جا يدخل لقى داك الشرجمات قاصحين ما بغاوش يتهرسوا ليه. جات واحد الهليكوبتر حضراتو يهبط ولا يعتبروه عدو، وهو يقرا ليها ال plan ونقص طار ليها، تعلق فيها واستعملها باش يتلاعب بقوة ويهرس ديك الشاشة. وبالفعل قدر يهرسها ودخل عندهم. قدر يشد المصعد في اخر لحظة وخوتنا نجاو. موراها في الليل كنتم كتفرجوا الاخبار اللي كانوا كيشكروا في سبايدر مان حيت نقد خوتنا، وهو يكون حاقد عليه عطل ليه ال business ديالو. الغد ليه في الصباح يبان لنا بيتر في دارو كيقول البدلة تجبد ليه المعلومات ديال العصابة، ومن عرف باللي كتقدر تسجل اي لقطة دازت من قدامها. طلب منها ترجع ليه خوتنا اللي طاح منهم سلاح. رجعت ليه الفيديو وقدر يحدد الهوية ديال الشخص اللي كان باغي يشري منهم. جبد العنوان ديالو وتحرك قاصدو، ومع وصل عنده سولو على العصابة وهدو الا ما جاوبوش هيديه البوليس. انا خونا قال لي انا ما عندي علاقة بيهم، كنت باغي نشري عندهم غير اسلحة، والحاجة الوحيدة اللي كنعرفها هي الاسلحة ديالهم قوية وخطيرة بزاف. ما نكذبش عليك، سمعت بلي عندهم اليوم شي صفقة كبيرة مع واحد التاجر وغتكون سفينة سياحية. هادشي اللي عندي. انا خونا نيشان مشى كيجري يلحق بيهم، وصل تماك البدلة ديالو ضربات على العزوه، قالت لي هذا واحد منهم، وهيبان لينا توم تا هو جالس وراه، ولكن حيت عمرو شافو شو كاع ما تسوق ليه. خونا بقى مراقبهم من بعيد وكيشوفهم اش كيديروا، وهو يعرف ان العزوه كيعطي ديك التاجر الساروت ديال الطوموبيل اللي محمله باسلحه. انا خونا زرب على الساروت حيدوا ليهم وقصدهم القز عندهم، وهو مقاتل معاهم كيوكلهم في العصا. خرجوا ليه FBI وامرو يوقف، وهو يكونوا خوتنا déjà عارفين بالصفقه وكانوا باغيين يشدوهم متلبسين. توم كان مراقبهم من بعيد، شاف قضية حمضات وهو غسل البدلة ديالو لبسها وجمع عليهم. وفي نفس الوقت بيت ضرب عليه وهو كيلبس فيه عارف الهوية ديالو. خونا كان حاقد عليه بقى كيشري فيه باش يصفيها ليه، حتى لواحد اللحظة بيتر شد ليه السلاح بالشبكه ديالو وجرو حيدو ليه، ولكن السلاح يبقى كيتيري وما بغاش يحبس. حاول خونا يلوي بالشبكه على الله يطفى، ولكن الطاقة ديالو كانت كبيرة بزاف والاشعاع بقى خارج منه تقسم السفينة على جوج. توم وعشيرو شافوا الامور تعقدات تعلقوا بحالهم، وبيتر بقى مقاتل معاه كيحاول يوقفها ما تغرقش على ما يوصل للميناء. داز عليها كاملة السقف الشباك ديالو وتا قال صافي داز سالم، وهما يدخلوا الموج بواحد القوة كبيرة خلاوها ترجع تغرق. خونا تلا حاول يوقفها بنفسه ولكن كانت قوية بزاف ما يقدش عليها. وفي هذه اللحظة وصل عندهم ايرون مان وبدا كيجمع في السفينة بقوة ديالو، قدر يجمع وجاو فريق الانقاذ هبطوا الناس منها. وخونا يدور في بيتر وعاتبو حيت داكشي بلا خبارو. توم وصاحبه يكونوا وصلوا للمقر ديالهم، وهو يامر مخترع اللي معاهم باش يزرب كثر ويكمل الصنع ديال السلاح الجديد. وبيتر يكون فوق واحد العمارة وحاقد حيت فشل والناس كانوا يموتوا بسبابه. جا عنده ايرون مان عاتبو زاد كمل عليه. انا خونا تعصب وناض قال لي شحال وانا كنعلمك باللي كاينه عصابة عندها اسلحة خطيره، ولكن انت عمرك رديتي عليا ولا تدخلتي، وكون كنت مسوق وجيتي بيدك ماشي مصيفط لي البدلة ديالك دوي معايا. انا خونا يتفاجئ من تحل البدلة وخرج منها ستارك، وهو يقول لي العصابة كنا عارفين وكنتسناو دير غير شي حركة ونشدوها. ال FBI اللي كانوا في السفينة راه انا اللي صيفطتهم، شنو صحاب لك انت اللي كاين؟ اصلا التدخل ديالك زاد عقد الامور وكانت توقع كارثة كون غرقت السفينة. البدلة عطاتك قوة انت باقي ما قادش تتحكم فيها. حاول خونا يبرر ليه، ولكن امر يسلم ليه البدلة ورجع بحالو تيدير عقلو. رجع خونا للدار مدمر وحاقد. بدات عمتو كتعاتبو حيت مده وهو غايب وما كيجاوبش على التليفون، ولكن من شافتو اللي فيك فيه بدات كتواسيه. والغد ليه شوفو رجع للمدرسة وكيحاول يعيش حياته عادي وينسى الامر ديال توم كما قال ليه ستارك. وهو تما يتقابل مع ليسا بالصدفة، بدا كيعتذر من ناحية خوا بيهم في المسابقة، ولكن حتى يكونوا قدروا يربحوا المسابقة تسامحوا. طلب منها ترافقوا لحفله التخرج وافقات. انا خونا بقى مصدوم كيفاش واخيرا الدنيا ضحكات ليا بشي حاجة. خونا نيشان قصد الدار وضرب حطها مسح الصباط وخرج دا الطوموبيله ديال عمو وتحرك لدارها. دق الباب تفتح ليه، الرفاد معلم، قلت لك عمرك تيق في الدنيا، الا ضحكات لك شي نهار عرفها موجده لك شي plan باغا تهرقك فيه. المهم توما يكون وبات ليزا، ومن شافهم بجوج باقيين صغار قرر يوصلهم طوموبيلتو للحفله. وهما غادي خونا بدا كيسول فيه باش يتعرف عليه اكثر، سولو شنو باغي يدير مورا التخرج، وهي طاقت بنتو قالت ليه بيتر مستقبله مضمون. حتى جاتو منحه من المؤسسة ديال ستارك ومشى تدرب معاهم وتلاقى بكاع الابطال الخارقين. دارت الهضرة بيناتهم اكثر، ومن قالت لي بيتر المشكل ديالو واحد هو انه كيختفى في كل مرة كيحتاجوه. خونا يبقى شاك فيه ودار فيه شي شوفات ديال الله يحفظ. وصلوا للبلاصه ديال الحفلة وتوم دوا مع بنتو صفات بغا يقول شي كلمات لبيتر، بالفعل ختنا هبطات. هو يدور عنده وقال لي سبايدر مان يا سبايدر مان، درتي لي بزاف ديال العقبات في طريقي، وبسبب انك داك النهار قتلتي لي بنتي نخليك تعيش. استغلت الفرصة اللي عطاتك وبعد عليا ولا ما يعجبك حال. هبطوا من الطوموبيل وزاد بحالو. وبيتر هو داخل الحفلة استنتج من الهضرة اللي قال لي بلي باغي يدير شي حاجة. انا خونا قصد الختانه ديال المدرسة وهزهم تم تحتهم البدلة القديمة ديالو ومشى كيجري قاصدو، ولكن هو غادي يخرج ليه الاولين جماعة معاه طيحو، ويكون توم توقع يتبعو وخلى ليه العزوه يصفيها ليه. بيتر طاح منو الجهاز ديال الشباكي ديالو بقى ضعيف، وخونا بقى تابعو كيضرب فيه. زيدو بغا يسالي معاه وهو يوصل عندهم نيت استعمل داك الجهاز شد بيه خونا، وهو يكون جا حيت بيتر تعطل وناض يقلب عليه. بيتر استغل الفرصة وناض زرب على العزوه لصقو مع واحد الطوبيس. التليفون ديالو كان مخليه في طوموبيل توم، داكشي علاش طلب مع شيرو يجبد ليه ال localisation ديالو وهو مشى تبعو. وداكشي اللي كان خونا بقى متبعو توصل ليه المخبأ ديالو، ولكن يلقاه كيتسنى وكان عارف وين يجي. بدا كيهضر معاه وقال ليه بلي العالم غير عادل وكل واحد خاصو ياخذ حقه بيدو، وهو عارفو انه كان غير كيلاهي باش يربح الوقت على ما يسالي ليه المخترع البدلة ديالو. وداكشي اللي كان خونا جبد جهاز استدعى البدلة وهي تجي طايره وبدات كتهجم على بيتر. بقى خونا كيتفادى وكيهرب عليها، ولكن هي دمر كاع الساريه ديال المخزن وطاح على بيتر تردم عليه. وخونا استدعى الاله وبغى يطير باش يقصد المقر القديم ديال افنجرز يسرق المواد اللي فيه. بيتر يكون باقي عايش ومدفون تحت الحجر، بدا كيحاول يخرج بالطاقة ديالو كاملة ولكن ما قدرش. وهو يتفكر الهضرة اللي قال ليه ستارك بلي الا كانت البدلة هي اللي كتخليه بطل فراه ما كيستاهلهاش. خونا هو يجمع الجهد ديالو كامل تقدر يهز الحجر اللي عليه وخرج من تماك سالم. بان ليه توم قلع باغي يطير وهو يسق فيه بالشبكه ديالو بقى معلق فيه. خونا يبان ليه نقصد واحد الطيارة كتنقل المواد الفضائية، فيكس البدلة ديالو ودخل قصدهم. بيتر شاف راسو ما يعقدش عليه بوحدو قصد الطيارة بدا كيهرس فيها باش يوصل انذار هابي ويصيفط الدعم، ولكن توم يضرب ليه من الكاميرات وهو يقصدو. لبس البدلة ديالو بدا مقاتل معاه وبقى كيضرب فيه وهو كيخوي تدمرو طيارة وطاحت في واحد الشاطئ طاحوا معاه بجوج. توم البدلة ديالو تكون دمرت تقريبا وهو قصد بيتر حاقد باغي يصفيها ليه. ضرب على الصندوق اللي كان جاي على قبلو كاين قدامه وهو يلوح خونا ومشى ياخدو. هنا بيتر ضرب لي بانت ليه البدلة ديالو قريبه تفرقع وخونا ما سايقش اخبار حذرو، ولكن خونا ما تسوقش وبغى يعلق من تماك والبدله ديالو تفرقع بالفعل وبيتر يجري باش ينقذو. قدر ينقذو لقاه باقي حي، وهو جمع داك الصناديق اللي كانوا في الطيارة ولوى عليهم الشبكة لصق معاهم خونا ومع الرسالة. من بعد يبان لينا كيضرب عليهم من فوق واحد البرج وفرحان حيت يقدر يشد خونا. الغد لا يكون في المدرسة مع صحيبو ويضرب على ليزا خارجه يومها، ونعرفوا انهم قرروا يبدلوا المدينة من بعد ما تفتحوا وكلشي عرف باها مجرم. جاه message من هابي باش يجي عنده الطواليت، وخونا يعتذر ليه على التجاهل ديالو ليه وقال ليه ستارك بغاك تجي عنده المقر. بيتر في هاد اللحظة فرح وتحركوا بجوج بالطوموبيله، ومي وصل يجي عنده ستارك وبدا كيشجع فيه وكيشكرو حيت نقد المدينة. دعاه باش يولي عضو رسمي في الافنجرز، وقال ليه الصحفيين ورا الباب كيتسناو يديروا معاك مقابله نخرجوا نقدموك للعالم. ولكن خونا بدا دافع عليه كبير، رد عليه انا بغيت نبقى غير بيتر عادي ما خاصني لا شهره لا والو. موراها يرجع للدار ويلقى ستارك مصيفط ليه واحد الطرد في البدلة ديالو، تاكد بلي الدار خاوية ومع البسها كيجرب فيها ويتفاجئ بعمتو موراه وكتغوت. خدنا شافت كلشي وعرفات هو سبايدر مان. وصلنا لنهاية الفيلم. الى عجبك ما تنساش دير like follow شي تعليق زوين بحالك. تهلاو.